اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت بها علينا وعلى والدينا، إنك حي قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أنت ملاذنا إذا انقطعت السبل، اللهم أنت ملاذنا إذا انقطعت السبل، اللهم أنت ملاذنا إذا ضاقت الحيل، اللهم أنت ملاذنا إذا ضاقت الحيل. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك.